السلام عليكم شباب. هذا الدينار العراقي فترة أيام الزعيم العراقي عبد الكريم قاسم. هذا الربع والدينار والخمسة والعشرة. هذه العشرة، 10 دنانير. هسه حاليا هي 10,000، بس هي 10 دنانير. يصير ام الشعار. هذا البنك المركزي العراقي. هاي هنا صورة الثور المجنح. هيك كان شكلها. هذه حجمها ما اعرف يصيحوا لها او يعني البطانية، ما ادري، هاي يعني هم كبيرة. هاي 5 دنانير. هنا كلها ارقام 5، يعني هو هذا هم الشعار. هذا الدينار. هاي القيثارة. هذا ربع دينار. كلها في زمن عبد الكريم قاسم الزعيم العراقي. هذه هي يا سنة ما أدري وين مكتوبة. ما تبين وين مكتوبة. وإن شاء الله بعد فيديوهات عن العمل، لأن يعتبر هاي تراث، يعني هاي سعرهن بالسوق ذول اللي يبيعوهن يعني تقريبا 75,000 هيجي، يعني من 50,000 ل100,000، يجوز هاي أزيد، يعني ما أعرف قيمتها بالضبط، بس هي من 75 وفوق يعني. هنا هو شعار هذا من نفس هذا تبين.